وان يزران السرد انت دور ظلمنا حتى زرينيا من وسام ابتدي غضضا يغتني سيدي احمد وموسى انت نيت سافن الدوان فلهذا يتما يعني العاقبه من الظلم تلقى الخطر. السلام عليكم ورحمه الله. ايتماتنا الذي دون غيات القصه يا ورقاز ري الزيز غلا سواق بياس فوس من غي عرفتو غلا سواق قريتيني وان يزران السرد انت ورد ظلمنا حتى وان من رآني فلا يظلمن احدا وان يزران السرد انت دور ظلمنا حتى اننا القصه دي ولد الامام الذهبي مس الكتاب الكبائر اللي غيدرا كل الكبائر اللي خشنينا مس الذنوب منهم الظلم. انك سيدي يفتو يا سيدي سقسات مس السوق ما تا هو انت سقسنا السوق يذكر العالمين تلي ستيروان يغدوا لي في سيروان القصه الناس ودي ما قال المشكل انك ياك لاباس لا تيني دوان يزران ادور ظلم حتى الناس ودي المشكل انهم التيغان كيختين غيان بنادم يقوان ما كاين غير العضلات الصحت غيان بنادم قال جبار يعني اي تغلب جميع ميدن تاين ولا السويد الناس كانت تعدى في ميدن ارد كيس ارد تاوي الحقين وارد تاوي رزقين وغير الظلم ظلم غوا او يقدر يزقينو الناس ولكن يا واسما كارغ دي السن ما يقاني ما كارغ دي السن الناس ينضر زرغ يا وصيه دي صيد تسلمت المليح يا الفقير يا تسلمت المليح تعجبي الناس اللي غصرت تسلمتنا انك يو هو كوكاتي غايد تسرق الزنز غادي تسقطوا داروا ما جتان انك الناس اللي غصرت تسلمتنا راه تسلمتنا الناس هو ما تو انك كسغاس تاويخت ولكن مع ذلك تسلمت النور فوق الروحنس تلاو كاش لقيت الحياه نطقت بغضاض نسي الناس بيت سمت غضاضين وويخت غتين شخت مزيان عرق تقيس الناس زرينيا منا وسام ارتدين غضاضا يمكسيميك كضاضا تلاقيس الاكله اللي متين الاكله يفتو دار يعني الاطباء الناس هامانيك الناس ودي الخطر غادي خصها تبيت يبا ضاضا يميك زري دارت المده يميلي تنضح كل فوس يدو دارس الناس ودينا ناس واتي تعطلتنا لا اللي راك زريتو فوس الناس كذلك خصها تبيت فوس بينا فوس اما سيس درت من غي يميك نفس الشيء تنضغ فوس غفله يدو داغ دارسن الناس ودي هاتي خصها تزريك داغ سوف اللي خصها تبيت انك الناس ودي بيات بيناس داغ فوس من غي يعني هاتي ميك كذا سولي غاما نشوف لا يميك زرياسني داغ سوف لا غي لا اكلاني داغ يدوني داغ دار طبيبن الناس ودي هاتي كاين يسكرني المشكل الناس تبغي ما المشكل تسكرت ملا ما المشكل تسكرت باش يسولوا لنا فكره الدواء الناس المشكل هاد اللي سكر يعني افوس هاد ما يجيسي بين بيجيسي تسلمتا يجيسي بين تسلمتا ما يقال المشكل كي اختي يا الفقير مسكين يصيدستي الناس نكي دار الصحت ارتعدى ارتكيت غير زقينوا غير الظلم الناس كختي الفقير الناس يدعو ديدي يعني يدعى ضد دينه ربي سبحانه وتعالى ان الناس الاطباء وما سازلت لي كي سولت لي الحل غانا نكون الطفل الحل انا سديركتيني داغ بيخت من غير راني داغت دوس سيد مارن يخت سيد مارن هادي صافي المتينه ان انا سيد انا تيوري كنت بي فاسنا قال الحل خصها تفتوت بعدا تقلب تغوال اللي متسكرت غير كان ضربت باش هذا كيسامح انك السيد اللي الناس نوا صافي بياتي بعدا غير فوس بعدا هكا داغور تغلي سفلا انك بيناس نفوس ماس العد يفتحوا المدينه تالي تلي السيد اللي يدوس القريه اللي غيصيد هو اللي تسلمت لا رقيسي سقطا اللي اختيوفا الناس تسلمت كي غير الناسو الناس كيختينا اللي داري فاس الناس واش كيغدي هو السهم ما يطران صيد تسلمت هاتي كاين هذاك التكيس الناس هما يوقع اللي غيبي غير هادو فوسات بيكي كاع ما صوداد الناس واش كيغدارك الله يرحمه يديني سرا يتسامح حتى هذاك خلص 20 تسلمت الناس غوانا ودي لها كل يوقع غير كنا سامحك بلا تفيدي والو ياك سليت الناس ياك لاباس ودي واه ما تسكرتي هاد اللي كياك ودا اللي غا كيستسلمت الناس تسلمت تسكر الناس ما تسكرت الناس دي خص كمي وريوي غير تروانو ما جتان ياك سليت ناني يبا ما زمان شي ناس نودياتي غير اتروانو غير اللي راه تشيم ايوا اختي ولكن نكسيتي الظلم الناس ناش كدلتي في السنون هذا سندعو الناس نكي غير ضعيف انتاني قال قوي الناس اش كدلتي في السنون ناش كنت غير تستروان سالني في السن ارتدعان ما سينا غوان الدعاء اللي سينا الدعاء إن يا ربي يعني غوان اركازان اللي تمليتي القوانس كيكي كاين اللي كان ضعيف تمليتي القوانس انت هو دقيق سيتي سمتليد في عين درن يا سيتي الزكيز الناس يا ربي غير كلي تمليت القوه وركازان اما سم ضعفينو يا ربي راه غيتملت القوه كي اما سم ضعف وركازان يعني القوه ربي غير قدام ميت نضعف وركازان الدعاء الناس اننا نتروانس اللهم امين ياك سليت اري الزكيز المدينه السيد اللي غاسولي بيو فوس اما سنتمي فوس اللي سميت
افوس اللي سيوكر غوالي تسلمت لي. فلهذا يتما يعني العاقبه الظلم تقال خطر. يعني اللي سايتيني غوانا لزيك غلاسوا قريتيني من رآني فلا يظلمن احدا وان يزران السرد نتورد لمن حتيان. وكان يتما نكني غير هذا موينا ورقازان القضيه نكيد كيد فلان فلان موينا ورقازان هاني ربي وان يزران غوانا السرد نتورد لمن حتيان وان يزران غواني مو يبوفوس السرد نتورد لمن حتيان. وكان كذلك غيكين الدنيا كله واللي نزرو وقعنا سنين العدد المصايب ما يترسني كغيان اللي سنا ربي القرآن الكريم ناقص ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. كل ما ذاك تران ما يفولكين ربا ذاك تسكرن كل ما ذاك تران ما يخشن هذيك كترك غيون كما يقنا غيون ظلمت كريان. وكان ربي غير الآية غير القرآن ما سقسنا إن قيس عرض غير الأمانة في قنوان ديك أقول التسين يا ست الإنسان علاش لك تسي الإنسان يسد الإنسان إن ربي إنه كان ظلوما جهولا. يعني الإنسان هذا يقال ظالم كثير الظلم ظلوما يعني بزاف في الظلام جهولا كذلك مزيان. فلهذا لو قلت لنا ربي غير قلت لنا ربي هذا الإنسان هذا يقال كثير الظلم فلهذا يعني وري اللي كران كيكين غنى وري كيم الظالم هذاك ورينا كران كينا ودا يحفظ ربي الظلم ولا الظلم حتى ين أننا العلماء كلهم يدنا الكرة الأرضية يكنا رانكين تظلمن ماني كيقانا تظلمن الا ما يتظلمن ربي سبحانه وتعالى. واه يمكن تظلمت ربنا عام تظلمت ربي سماني كي غاس كيدا شريك كل اللي كفرني ربي يغدقانا شريك ربي يغدرتيني عيسى يقاوسنا ربي يغدرتيني الشيخ الفلان فلان اي تدوان غوين ظلمنا ربي سبحانه وتعالى. علاش اشكر ربي يخلقن انت كنت تكيسن تدود كي تظلمت ربي سبحانه وتعالى تسسق تسيويس يسطا في ويس تنيتاتي يويسي قات عيسى يغتنيت عزير بن الله يغتنيت سيدي احمد وموسى انت نيتشافى انت تدوان يغدا سحر فلان فلاني. يعني الظلم اللي زوان ما تيقان الظلم من ربي سبحانه وتعالى. الظلم ويسين ما تيقان الظلم ويسين قالت الظلم العبد وقايون سعنا تظلمي قيانا ربي سبحانه وتعالى الصف داخل الرسول ان تبعت تغرسن الرسول باش تقيم بخير وعلى خير ادو نور توقع المصايب ادو تزريم الحياه بخير وعلى خير نكني نفوغ يتغرسن الرسول ونتابعها ارم تظلمي قيان غير المدينه ارتي نجاش كا قيانا ويسكرات الماركات الظلم ما تيقان تسكرات الماركات قالت الظلم العباد ربي سبحانه وتعالى غوات كذلك قال الخطر الخطر ما تيقان الظلم العباد ربي سبحانه وتعالى. علاش اشكو التنين الحكماء غير الحكمه مساكي التنين التنين تصدارت يعني غاتسكرت الظلم تصدارت تملك تكون ميلان كل ما تري تملك تقيت الظالم زرت تقد حتى الرئيس الدوله تسكرت لي الانقلاب تمس الدوله قالت لك كله يقلموا لك كله وينك تقد الملك زيد انك زرت تملك كله سميت الظلم. ولكن ياك الدعاء يان بنادم الدعاء نسي غاس تستجب ربي سبحانه وتعالى تزر لك كله تحيد غير اللي تملكت كله غير اللي تملكت اللي كيصدر يسكواسن في سكواسن انك الحكومات تصدر الدعاء يان هذاك تحيد. فلهذا غير الرسول صلى الله عليه وسلم يتقوا دعوه المظلوم. يعني رارة العقل الدعاء هو اللي كان مظلوم ها النور اللي جلس ربي سبحانه وتعالى الحجاب غير فاكنا العلماء اننا كاتي هو اللي كان مظلوم يغدو ربي اريد تدعى اريد استجاب ربي الدعاء سواء يقا مؤمن ولا يقا كافر ولا يقا ان تعجبني قلت الدعاء المظلوم مستجاب دعاء المظلوم مستجاب. فلهذا يتم الظلم قال خطر الظلم قال خطر